هي إحدى أهم نجمات السينما المصرية، والتي برعت في أدوار الأم والأدوار الثانوية، فلم يعرض عليها أدوار البطولة. تزوجت من فنان شهير، نجلها ورث التمثيل، إنها الفنانة ألفت سكر. فيما لا يعرفه الكثيرون أن الفنانة ألفت سكر قد تزوجت من الفنان الكبير وحيد سيف، وأنجبت منه ابنهما الفنان أشرف سيف، والذي تميز بوسامته. اسمها بالكامل ألفت محمد أحمد سكر. ولدت عام 1942، ممثلة سورية، حصلت على الجنسية المصرية بعد زواجها بالفنان وحيد سيف، وهي شقيقة الممثلة ملك سكر، وجسدت الأدوار الثانوية في الأفلام، وتنوعت أدوارها بين المسرح والتلفزيون وعلى شاشة السينما. قدمت ألفت أعمالا فنية كثيرة بلغت قرابة 260 عملا طوال مسيرتها، والتي زادت على 40 عاما، وغالبا ما كانت تجسد الأدوار الثانية في الأفلام، وتنوعت أدوارها بين المسرح والتلفاز والسينما. ومن أعمالها العراف، فرقة ناجي عطلة، وكان آخر أعمالها مسلسل أهل الهوى عام 2013، جسدت فيه دور أم بديع خيري.